السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جايبه لكم الوصفة الأصلية بتاعة الجبنة النستو بتاعة الشركات والمصانع، جبنة المثلثات بتاعة بره، جبنة مثلثات جهينة ولافاش كري، الجبنة اللي بتلمع زي ما انتم ما شايفين كده، نفس اللمعة بتاعة الجبنة النستو بتاعة بره ونفس الطعم بالظبط بالظبط. انسي اي وصفة انت شفتيها قبل كده او اي طريقة انت عملتي بيها الجبنة النستو، لانها طريقة غير صحيحة بالمرة. انا زيك عملتها وما كانتش بتعجبني، بس انا وصلت للوصفة الاصلية او الطريقة الاصلية بتاعت الشركات والمصانع. وكمان حاجة حلوة، حاجة موفرة واقتصادية. يعني هنقتصد في البيت وهنوفر، ان هي اصلا غالية بره بتتباع غالية، لكن احنا هنعملها بالتوفير التوفير، بدون زبدة بدون قشطة. زي ما بقولك حاجة اقتصادية. بس في بداية الفيديو انزلي اعملي لي لايك على الفيديو واشتركي في القناة علشان يوصلك اشعار باي فيديو جديد انا هنزله. اول حاجة انا عندي قطعة من الجبنة القريش زي ما انتم ما شايفين كده، والجبنة دي برضو انا عاملاها في البيت. لو حد عايز طريقتها، اي حد عايز طريقتها يكتب لي في الكومنتات. سر الوصفة طلع في كيس لبن بخيره. كيس لبن بخيره هو نفس طعم المصانع بتاع بره. لو عملتي الجبنة النستو بكيس لبن بخيره، ما تعمليش بأي لبن تاني، اعملي باللبن ده. هو اللبن دوت اللي هيديكي نفس طعم المصانع ونفس اللمعة بتاعة المصانع. بس تابعي معايا الوصفة للآخر أو الفيديو للآخر، علشان في حاجات كتيرة هنقولها. هنحط 3 معالق من النشا على كيس اللبن بخيره، وكمان 3 معالق من الدقيق. يعني كيس اللبن بخيره هياخد معايا 3 معالق نشا و3 معالق دقيق ومعلقة ملح. انت بتظبطي الملح بتاعك، انا الجبنة بتاعتي كان فيها ملح. وكمان هنحط عليها معلقتين من الخل، وكمان ربع كوباية من الزيت، او اقل كمان من الربع زي ما انتم ما شايفين كده. وهنضرب الخليط كويس جدا جدا في الخلاط او بالهاند بلندر. اهم حاجة انا مش عايزة اي تكتلات في الخليط، هتضربيه كويس خالص. انا عايزاكي تجربي الوصفة وتكتبي لي في الكومنتات عجبتك ولا ما عجبتكيش، وهل نفس الطعم ولا لا. وانا واثقة ان هي نفس الطعم، نفس الطعم بتاع الجبنة بتاعت جهينة او جبنة لافاش كري. هنا بعد ما خلطنا المكونات كويس احنا هنصفيها. وخلي بالك اللي نزل دوت مش كلاكيع، دي الكريمة بتاعت الجبنة اللي انا عاملاها. الجبنة حلوة جدا زي الكريم زي ما انتم ما شايفين كده، وهتشوفوا الكريمة ازاي نازلة في الكسرولة عشان اوريكي ان دي مش تكتلات. بصي بصي الكريمة بتاعت الجبنة. هنا هنولع النار وهنقلب الخليط. انا ما بسيبهوش على النار نهائي، ايدي فيه، لان الخليط فيه نشا وفيه دقيق. فياريت ما تسيبهوش، لانك لو سبتيه هيعمل معاكي تكتلات وهيزهقك بعد كده، وممكن الخليط يبوظ وممكن ترجعي تضربيه تاني في الخلاط. فاحنا منعا للكلام ده كله، احنا ايدنا فيه مش هنسيبه نهائي. هنفضل نحرك فيه نحرك فيه على البوتاجاز لحد ما نوصل للقوام المطلوب. بس اللي وصلت لحد هنا ما تنسوش تدعموني وتعملوا لي اشتراك في القناة وتعملوا لي لايك على الفيديو. انا ما بسيبهوش، ولو زهقتي او معاكي حاجة يا ريت الحاجة دي تعمليها جنب البوتاجاز. ما تبعديش خالص عن المطبخ او ما تبعديش عن البوتاجاز، لانك لو سرحتي ثانيتين بس هتلاقيه لسع معاكي من تحت، لان زي ما قلنا الخليط فيه نشا وفيه دقيق. الجبنة دي حلوة جدا، هتنفعنا في السحور في رمضان، وهتنفعنا كمان في السندوتشات للولاد في المدارس. زي ما قلنا حاجة اقتصادية وموفرة. علبة الجبنة النستو بره غالية جدا، او الاسعار رفعت فبقت غالية. وكمان مش اي نوع جبنة نستو اللي احنا هنعمله ده النوع الغالي مش النوع الرديء. يعني كيس اللبن ب20 جنيه، وقطعة الجبنة من البيت، والنشا والدقيق كمان من البيت، والخل من البيت، والزيت من البيت، والملح كمان من البيت. احنا مش هنجيب حاجة من بره غير ان احنا هنجيب كيس لبن بخيره. او ممكن كمان تجيبي معاه قطعة الجبنة القريش، برضو مش هتكلفك. يعني القطعة دي هتساوي لها 7 جنيه او 5 جنيه، مقابل ان انتي هتعملي يعني 30 قطعة من الجبنة النستو. تمام، احنا هنعمل يعني بالخليط ده يعني حوالي 30 قطعة من الجبنة النستو.
انا ما عدتهمش، او لما جيت قطعتهم ما قطعتهمش نفس الجبنه النستو او المثلثات كلها. بس يا ريت اللي تعمل الوصفه وهتعد او هتعمل المثلثات تكتب لي في الكومنتات جابت معاكي كام مثلث من الجبنه النستو، وهنقارن الثمن بالسعر بتاع بره. وانا واثقه ومتاكده ان السعر اللي انت هتعمليه في البيت هيكون اوفر وارخص بكتير من بره. هنا احنا خلاص وصلنا للقوام المطلوب. انا عملت خط في المعلقه، والخط زي ما شفتوه ثابت ما اتحركش. بس انا هحرك كده علشان انا وبرفع اكيد لسعت معايا من تحت زي ما انتم ما شايفين كده. هنا انا بجيب علبة من التلاجة، ويا ريت العلبة تكون سميكة ما تكونش خفيفة علشان هتسيح منك، لانها ساحت مني في الاول. حطيتها في علبة خفيفة وساحت مني، ساحت معايا. فانا رحت جبت علبة تانية من يعني تكون جامدة شوية، وهحط فيها كيس زي ما انتم ما شايفين كده. بس شوفي الجبنة هي ونازلة دي مش كلاكيع. زي ما قلنا انا بعد ما حطيتها في علبة جيت فضيتها فعملت زي وش قشطة، لانها بتعمل وش بسرعة، في ثانية بتعمل لك وش. وكمان الجبنة انا وبحطها او بنزلها هي وسخنة بتعمل مطة معايا، او انا وبقلبها كمان هتعمل معاكي مطة. المطة دي نتيجة الجبنة القريش، وكمان مفيدة افيد كمان من اللي بره، وحاجة مضمونة واقتصادية وحاجة نظيفة انتي عاملاها في البيت. وكمان الجبنة القريش مفيدة جدا جدا للأطفال. انا بنزل الخليط زي ما انتم ما شايفين كده، وههز العلبة وهحركها وهساوي السطح بتاعها علشان السطح بتاعها يكون املس معايا، وبشيلها في التلاجة. يا ريت بس ما تغطيهاش وهي سخنة زي ما انا ما عملت. انا بس بعد ما غطيتها رحت رجعت فتحتها علشان السخونة هتعمل معايا بخار وهتخلي الجبنة مية، فانتي بتسيبيها لحد ما تبرد شوية وبعد كده بتغطيها وتشيليها في التلاجة. انا نسيتها لسبب او سبتها في التلاجة لمدة يومين. دي كده بعد ما طلعتها من التلاجة انا سبتها لمدة يومين لان انشغلت في حاجات تانية. ده كان ليها يومين بالظبط في التلاجة، بس النتيجة عجبتني جدا. طعمها وهي على البوتاجاز غير وطعمها وهي باردة، هي وسخنة بصراحة طعمها ما كانش حلو. بس لما بردت معايا الطعم بالظبط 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 الجبنة المثلثات اللي احنا بنشتريها من بره. انا هنا معرفتش اقطعها، او كنت عايزة اقطعها كيري المربعات، لان هي فعلا برضو مدياني طعمها على الكيري برضو شوية، جابت طعم الكيري المربعات اللي هو الغالي. وقلت هقطع شوية مثلثات وشوية كيري المربعات، علشان كده انا ما حسبتش المثلثات جابت معايا كام مثلث بالظبط. القطعة دي اللي انا قطعتها دول 4، دول 2. بعد كده هرجع اقطعهم تاني لان القطعة سميكة زي ما انتم ما شايفين، ومفيش جبنة مثلثات بره بتتباع بالحجم ده. فانا هرجع واقطعها تاني زي ما انتم ما هتشوفوا دلوقتي معايا اهو. انا دلوقتي قطعتها، يعني المربع الكبير جاب معايا 4 قطع، دول هيعملوا معايا 8 قطع بالظبط. وفي قطعة كبيرة لسه انا ما قطعتهاش ومش هقطعها، شلتها زي ما هي كده في التلاجة. ودول القطع اللي انا قطعتهم زي كيري زي ما انتم ما شايفين كده. اللون بيتكلم عن نفسه، نفس اللون بتاع بره، ونفس اللمعة بتاعت بره، ونفس الطعم بتاع بره. انا عايزاكي تعمليها مش هتندمي. مش عايزة احلف في الفيديو لان في ناس قالت لي ما تحلفيش. انا عايزاكي تعمليها وتدوقيها، ويا ريت ترجعي لي تاني في الفيديو تدوري عليا وتكتبي لي في الكومنتات وتقولي لي تسلم ايدك، لان انت هتعجبك نوع الجبنة جدا جدا. وبصراحة انا استاهل فعلا عليه لايك، واستاهل مليون لايك، لان انا جبتلك نفس النوع بتاع الشركات بتاع بره. في نهاية الفيديو استودعكم الله والسلام عليكم.